السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا معايا البنات في فيديو جديد على القناة ديالي. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا معايا هاد la vidéo. اليوم جيت نشارك معكم هاد الفطائر او المخنفر، كل واحد اش تيقول ليه. صراحة تيجيو زوينين بزاف. بالنسبة للمقادير البنات، غادي نحتاجو 6 الكيسان ديال الماء، تقدروا ديروا 3 حليب و3 كيسان ماء، ضروري يكون دافئ. غادي نديروا الخميره على حسب الجو، غنديروا 2 معالق ديال العسل، وإلا كان عندكم السكر تقدروا ديروه، 2 فانيات، خمارة، قبصه ديال الملح، وربع كاس ديال الزيت النباتية. بالنسبة لاول حاجة البنات، انا غادي ندير هنا في الخلاط، غادي ندير درت الفينو، خلطته مزيان، عاد ضفت ليه 3 الكيسان ديال ال force، لا عفوا 2 كيسان ونص ديال ال force و3 الكيسان ديال الفينو. غادي نخلي لكم المقادير مضبوطة في صندوق الوصف. صافي البنات، من بعد ما خلطتهم مزيان في ال mixeur كيف ما تلاحظوا هنا، درتهم في واحد ال bol وغطيتهم، خليتهم يختمروا دغيا تيختمروا. صافي البنات، هذا هو القوام ديالو، تيجي خاثر كيف ما قلنا. 6 الكيسان ديال الماء او 3 حليب و3 ماء و3 الكيسان ديال الفينو، دقيق الفينو السميد الناعم جدا، وجوج كيسان ونصف ديال الدقيق الابيض. هنا بالنسبة للطريقة ديال الطهي ديالو، من بعد ما يختمر هنا خديت جوج مقالي باش نسرع الطريقة ديال الطهي ديالو. تندهن شوية ديال الزيت في المقيله الصغيرة وتندير واحد الكمية ديال الخليط، ومن بعد تنقلبها في المقله الاخرى حتى هي تندهنها بشوية ديال الزيت، ودغيا تيطيب الصراحة وتيجي زوين البنات ومفشفش. تقدروا دهنوه بالزيت الزيتون او تقدروا دهنوه بالزبده والعسل، راه تيجي رائع واكثر من رائع. تتعطي واحد الكمية تبارك الله اللي وفيرة، يعني تتجي زوينة بزاف. تنعتذر على سرعة الفيديو لان كان عندي شوية واحد المشكل في التليفون ديالي، تيسرع ليا بزاف الفيديو. بالنسبة للمقادير البنات غادي نخليهم لكم مضبوطة في صندوق الوصف، الا كانت الهضرة تقدر تكون سابقه الفيديو، تنعتذر بزاف على هذا الخطا. المهم البنات، بالنسبة للطريقة ديال الطهي كيف ما لاحظتوا راه باينة وواضحة وتيجي زوين زوين بزاف البنات، تيجي رائع. هنا راه درتو يعني تقريبا واحد ربع ساعة تيكون واجد، غير خلطيه مزيان. دقيق الفينو خصو يتخلط مزيان في الخلاط. صافي البنات، هنا تدهنيه بالزبده وتدهنيه بالعسل، الصراحة تيجي زوين زوين بزاف. نتمنى يعجبكم ونتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو البنات في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.